السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بكم في فيديو جديد. النهارده هحلل عرض ماندي نايت رو. افتتح العرض بكودي رودز بيدخل للحلبة وبيقول إن إحنا في وور جيمز في سرفايفر سيريز هنكسب ذا جاجمنت داي وهننهي عليهم، وأحب أعرفكم على فريقي. ونده للفريق بتاعه، دخل واحد واحد سامي زين وجاي أوسو وسيس رولينز لحد ما يقطعهم ذا جاجمنت داي ويدخلوا ويقول دامين بريست يتكلم على واحد واحد من الفريق التاني ويقول لهم كودي رودز انت غلبت سيس رولينز وغلبت كل الثلاثة اللي واقفين معاك، بس انت مش بطل عالم. ويقول لسيس رولينز انت بطل العالم بس خسرت من كودي رودز. ويقول لسامي زين انت عمال بتقول ان انا اقدر اكون بطل عالم لكن ما حصلش ومش هيحصل. وبالنسبة لجاي اوسو انتوا نسيتوا اللي هو عمله معاكم قبل كده اما كان مع البلاد لاين. فيعني دامين بريست بيحاول يقلبهم على بعض لحد ما كودي رودز قال لدامين بريست انت ليه بتتكلم؟ انتوا مش بتقولوا ان ذا جاجمنت داي ما عندهاش قائد؟ فرد عليه دامين بريست وقال له انا القائد. فشفنا نظرات كده غريبه بين فين بالر ودامين بريست لحد ما سيس رولينز قال ان انا هلعب انا وسامي زين ضد دومينيك ميستيريو وجيدي ماكدونا الليله دي في مباراه هتكون تمهيديه للي هيحصل لكم في سرفايفر سيريز وور جيمز. وبداوا المباراه ولعب سامي زين وسيس رولينز ضد جيدي ماكدونا ودومينيك ميستيريو لحد ما في وسط المباراه دخل ذا جاجمنت داي واعتدوا على سيس رولينز لحد ما دخل كودي رودز وجاي اوسو وبدأ اشتباك بين الفريقين علشان يدخل ادم بيرس ويقول ان انا زهقت من اللي انتوا بتعملوه كل عرض. انتوا كل مره بتلعبوا الالعاب بتاعتكم دي وبتعملوا اشتباكات وانا زهقت من الكلام ده. فعشان امنع الموضوع ده انه يحصل تاني همنعكم كلكم المشاركين كلهم في وور جيمز من الفريقين، همنعهم ان هم يتواجدوا في الارينا كلها او المنطقه كلها لحد المين ايفنت عشان في مباراه في المين ايفنت على القاب التاج تيم. فمنعهم كلهم طول العرض ان هم يكونوا متواجدين اصلا في المنطقه او الاستاد كله. فاعترضت طبعا ريا ريبلي وقالت انت ليه بتعمل كده؟ فادم بيرس قال لها ان انت مش بتديري ماندي نايت رو وذا جاجمنت داي مش بيدير ماندي نايت رو، انا اللي بدير ماندي نايت رو هنا. عشان تقاطعهم زوي ستارك وتدخل وتقول لريا ريبلي انت بتبصي لي كمثل يعني او مش هتعرفي تغلبيني. فريا ريبلي قالت لها لا انا ما ببصلكيش كده خالص وهتتغلبي زي ما غلبتك قبل كده في كراون جول مع الاربعه التانيين علشان يتضايقوا من بعض. وريا ريبلي كانت هتضرب زوي ستارك بس زوي ستارك رمتها بره الحلبة. ونشوف نظرات ما بينهم. بعد كده نشوف برومو لناكامورا بيتكلم طبعا بالياباني ومترجم الحديث بتاعه، برضه بيوجه كلامه لشخص مجهول بيقول انا مستنيك وانت عندك كمية معجبين وعندك كمية قدرات بتقول ان هي مفيش لها مثيل، بس انا مستنيك ومش هتنازل ان انا العبك. فمش عارفين هو بيوجه كلامه لمين. في ناس بتقول ان هو بيوجه كلامه لسي ام بانك ان هو احتمال يرجع في سرفايفر سيريز، ناس تانية تقول ممكن راندي اورتن، الله اعلم مين، بس هنشوف يعني في الايام الجايه. بعد كده شفنا خلف الكواليس سامي زين ماشي مع سيس رولينز ويقابلهم كودي رودز ويقول لسامي سيبنا لوحدنا هنتكلم. فيقول لهم انتوا كويسين يعني ولا في حاجه؟ فكودي رودز قال له احنا تمام بس هنتكلم مع بعض شويه. فسابهم سامي زين ومشي. وكودي رودز قال لسيس رولينز انا عارف ان انت ما بتحبنيش بس احنا عندنا 364 يوم في السنه، ممكن تكرهني فيهم عادي بس اليوم الوحيد الباقي او الليله الوحيده الباقيه من السنه عايزين نحب بعض فيها او نتعاون مع بعض وهي ليله سرفايفر سيريز وور جيمز. فقال له عايزين ننسى مشاكلنا في الليله دي عشان عايزين نفوز على ذا جاجمنت داي. فسيس رولينز قال له انا ما بحبكش وما اعرفش ان كنت هحبك في يوم من الايام ولا لا، بس ماشي تمام منطقي وانا موافق على الفكره دي. وسيس رولينز وعده ان هو هيكون معاه ومش هيقلب عليه في سرفايفر سيريز. بعد كده شفنا مباراة بين شينسكي ناجامورا واوتس وفاز بالمباراة شينسكي ناجامورا علشان في الاخر يزق شاد جيبل، وشاد جيبل كان عايز يروح يتخانق معاه بس طبعا منعوه الفا اكاديمي. واتحددت المباراة بينهم الاسبوع القادم شاد جيبل ضد ناكامورا. بعد كده شفنا لقاء خلف الكواليس بين سيس رولينز ودرو ماكنتاير. ودرو ماكنتاير بيقول له انت نصحتني وقلت لي على اللي كان المفروض يحصل وانا موافق على الكلام اللي انت قلته كله ومقتنع بيه. ومد درو ماكنتاير ايده لسيس رولينز عشان يسلم عليه وسلم عليه سيس رولينز ومشي. بعد كده شفنا مباراة بين تيجان نوكس وفايبر نيفن وفازت بالمباراة تيجان نوكس. بعد كده شفنا لقاء لزميز خلف الكواليس وبيقول ان انا هفوز بالانتر كونتيننتال تشامبيونشيب او بطولة القارات وانا
دي انا فزت بيها 9 مرات قبل كده، وجونتر مش هيعرف ينكر الانجازات اللي انا عملتها هنا في الدبليو دبليو اي، عشان يقاطعوا ايفار من ذا فايكنج ريدرز ويقول له ان انت مجرد مهرج يا ميز، وانا اللي كنت استحق ان انا افوز او العب على البطوله دي، عشان يجي لهم برونسون ريد ويقول ان انتوا الاثنين مش قد مستوايا انا، وانا اللي كنت المفروض ان انا افوز بالبطوله دي، عشان يتواجه ايفار وبرونسون ريد وجه لوجه ويتناوشوا مع بعض لحد ما ايفار يزق برونسون ريد وتقف قدامه فالهالا. بعد كده نروح لمباراه بين لودفيك كايزر وتوماسو تشامبا، واثناء المباراه حصل ان جيوفاني فينشي حاول يساعد لودفيك كايزر، لكن الحكم شافه وطرده بره المباراه او بره الحلبه، عشان يرجع تاني بعد كده في اخر المباراه ويضرب جوني جارجانو ويتسبب في فوز لودفيك كايزر بالمباراة. بعد كده رحنا خلف الكواليس للقاء لذا جاجمنت داي، وبيتفقوا على اللي هيحصل في وور جيمز علشان يعاتبوا داميان بريست، يقولوا انت ازاي بتقول ان انت القائد بتاعنا، فقال لهم انا قلت كده من غير ما افكر، يعني اللي جه على دماغي قلته. فريا ريبلي قالت لهم اعتقد ان انتم محتاجين فعلا قائد في سرفايفر سيريز، فانا شايفه ان داميان بريست هو يستحق ان هو يكون القائد بتاعكم في سرفايفر سيريز. ففين بالر ودومينيك ميستيريو قالوا تمام ما عندناش مشكله، فاعتبروا ان داميان بريست هو القائد بتاع الفريق، وقالوا لي داميان بريست ان جيدي ماكدونا يعني حان الوقت ان هو ينضم لي الفريق، فقال لهم انا برضو بتجيبوا سيره الموضوع ده انا مش بحبه قوي يعني. ففين بالر قال له انت لسه بتشك فيه وهو اثبت نفسه وخلاص، فقال تمام، خد الشنطة وراح لجيدي ماكدونا ويضموا لفريق جاجمنت داي رسميا، جيدي ماكدونا في ذا جاجمنت داي. بعد كده شفنا زايا لي بتدخل الحلبة علشان هتلعب مع اندي هارتويل، ويلعبوا المباراة وتفوز زايا لي، عشان وهي بتحتفل تدخل باكي لينش وتقول ان انا زهقت من ان انتي بتطرديني بقالك فترة، وتدخل علشان تضرب زايا لي، لكن زايا لي تهرب من الحلبة. بعد كده شفنا لقاء خلف الكواليس بين زاميز وجونتر، عشان زاميز يقول له انت اطول حامل للقب القارات، لكن انا اكتر واحد فاز بيه عمل معاه ليجاسي او تاريخ مع اللقب ده، يعني انا افضل حاصل على اللقب وانت اطول حاصل على اللقب. وشفنا ورا المقابلة دي كانت واقفة نيكي كروس برضو نفس اللي هي واقفة وبصة قدامها ومش شايفة حد يعني، فالسيناريو ده تقريبا طويل ماشيين معاه مع نيكي كروس. وشفنا جونتر راح للودفيك كايزر وجيوفاني فينشي وبيقول انت عملت مستوى كويس النهارده فانا بشكرك، فلودفيك كايزر بيحسب ان الكلام بيتقال له فقال له شكرا انا بس عملت اللي عليا وكده، فجونتر قال له انا مش بكلمك انا بتكلم عن جيوفاني فينشي، فشكر جيوفاني وبص للودفيك كايزر ومشي. فتقريبا كده الآية اتقلبت على لودفيك كايزر، عشان يبص جنبه يلاقي جندر مهال ومعاه الاثنين اللي معاه، فبيقول لهم مشكلتكم ايه؟ فجندر مهال قال له احنا ما عندناش مشكله معاك، احنا رايحين لادم بيرس. وشفنا لقاء اخر خلف الكواليس بين زو ستارك وشينا بيزلر، وبيتكلموا ان زو ستارك هتلعب مع ريا ريبلي على البطوله، فشينا بيزلر قالت لها انا كنت المفروض ان انا العب لولا ان انت رميتيني من الحلبه في الباتل رويال، فهتجي لهم راكيل رودريجيز وتقول ان انا المفروض ان انا كنت لاعب ريا ريبلي، وتخش برضو معاهم نايا جاكس، فتتواجه راكيل رودريجيز مع نايا جاكس، وشكل فيه هتحصل عداوة بينهم يعني. ونروح لمباراة بين ايفار وزاميز، واثناء المباراة ما بتتلعب يدخل برونسون ريد، وفي نهاية المباراة يشغل برونسون ريد ايفار ويتسبب في فوز زاميز، وبعد كده يدخل برونسون ريد للحلبة ويضرب ايفار ويمشي. شكل في برضه عداوة هتحصل بين ايفار وبرونسون ريد. بعد كده رحنا خلف الكواليس لذا الفا اكاديمي مع ذا كريد براذرز، بيتكلموا ان اوتس خسر في المباراة، فتشات جيبل قال ان انا هفوز في المباراة القادمة، عشان ذا كريد براذرز يقولوا لهم مش محتاجين تدريب او مساعدة من نوع اخر، احنا ممكن ندربكم بطريقتنا. فشات جيبل يقول لهم شكرا، فتوزاوا هيقول ان احنا عايزين نفوز ببطولة التاج تيم عشان يدخل ذا نيو داي ويقول محدش يتكلم عن البطولة دي لان احنا اكتر ناس فايزين بيها واحنا اللي نستحقها. وتحدد في الاسبوع القادم مباراة الادفانتج ماتش او مين اللي هيكون ليه الاولوية في سرفايفر سيريز، طبعا بين الفريقين فريق كودي رودز وفريق ذا جاجمنت داي، هيلعبوا الاسبوع القادم في عرض الرو، اللي هيفوز فيهم وهيكون هو ليه الافضلية في سرفايفر سيريز وور جيمز. وتحددت برضو الاسبوع القادم في عرض الرو مباراة بين نايا جاكس وراكيل رودريجيز، ومباراة اخرى بين باكي لينش وزايا لي.
وبعد كده نروح للمين ايفنت، مباراة التاج تيم القاب الزوجي. يدخل الفريقين ويلعبوا المباراة، وكانت مباراة كويسة جدا بصراحة، لحد ما في وسط المباراة يدخل درو ماكنتاير ويعمل كليمور على جاي اوسو، ويتسبب في خسارة جاي اوسو وكودي رودز في المباراة. فيقف على المدخل وتجيله ريا ريبلي وتسلم عليه، وكده خلاص عرفنا ان درو ماكنتاير انضم لذا جاجمنت داي، او على الاقل هيساعدهم. وينتهي العرض على كده. العرض كان كويس، فيه بعض الاشياء اللي عجبتني. تقييم العرض هديله 7/10. بيستمر البناء لسرفايفر سيريز، وتقريبا كده خلاص زي ما الناس بتقول او زي ما الاشاعات بتقول حاليا ان هيكون سرفايفر سيريز ماتش خماسي، يعني ذا جاجمنت داي ينضم ليهم دلوقتي درو ماكنتاير. ففي ناس بتقول ان فريق كودي رودز هينضم له اثناء سرفايفر سيريز، هيرجع راندي اورتون وينضم للفريق. فهنشوف الكلام ده هيحصل ولا لا، وكل ده طبعا هيكون في فيديو توقعات. فبس ده اللي كان موجود في العرض. قولوا لي آرائكم في العرض في التعليقات، وتوقعاتكم للعروض القادمة. وده كان كل اللي عندي الفيديو النهاردة. اشتركوا في القناة لو مش مشتركين، واعملوا لايك للفيديو. كان معاكم أحمد سمير، أشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. سلام.